دي الحاج احمد ام احمد عزه. هنشوف بقى ايه الجديد اللي جه عندنا في الصلاه على النبي عليه الصلاه والسلام. بص تعالي يا حبيبتي، صلي على جمال النبي. اذكري الله وصلي على الحبيب. عليه الصلاه والسلام. اذكري الله وصلي على النبي. صلي على جمال الاسعار النبي. كام بقى؟ كل ده 70 بالصلاه على النبي. كل ده 70. ده 70 صلي على الحبيب. كل ده 70. بصي كده يا حبيبتي، وريني المقلم ده كده. الله جميل حلو قوي. اللي عايزه تعمل بناطيل يا جماعه 70. الصلاه على النبي. عليه الصلاه والسلام. لا تحفه. الصلاه على النبي. ماشي ما شاء الله. الصلاه على النبي. دي حلوه قوي. جميله كده، حاجه الله اكبر، حاجه الله اكبر. صلي على جمال النبي عليه الصلاه والسلام. اذكري الله وصلي على الحبيب. جميل. كل ده 70 جنيه. الله اكبر، الله اكبر. يعني ست ام احمد كله ستاندر بالصلاه على النبي. الله اكبر. موضوع الفسكوس ايوه حاجات كده درجه اولى. انت يا كل ده وليه فسكوس درجه اولى. كل ده درجه اولى. انا ما اشتريتش حاجه لسه. صلي على جمال النبي. وحاجات جميله وحاجات في الارض ب 40 جنيه. اي حاجه في الارض ب 40 وب 50. يلا يلا يا حاجه قربنا نخلص. صلي على جمال النبي. خليكي معايا يا حاج. ماشي. ايوه صلي على جمال النبي. اذكري الله وصلي على النبي. شوفي المقلمات دي. قومي لي كده يا حاجه. صلي على النبي. المقلم ده قلنا بكام؟ بس الوانه بصراحه الوانه حلوه قوي. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. 5 في عينيهم. 5 في اللي في عينه اللي ما يصليش على النبي. بس الناس كلهم قاعدين عشان خاطر صلي على جمال النبي. لا ما شاء الله. اذكري الله وصلي على الحبيب. بالصلاه على النبي. شفت الجبير ده؟ الجبير ده 4 ب 100. 4 ب 100. 4 متر كبير ب 100. ما شاء الله حلو قوي. خدتي بالك؟ ده تعمل فساتين شواكي. فساتين وادي الوانه اهي. الصلاه على النبي. 3 الوانات. والتشكيل ده كله كده ب 40 جنيه. كل ده ب 40. وسع لعمك يا ولد. فين اللي هياخد منها 80؟ كل ده ب 40. كل ده ب 40. خليكي معايا. ونص ب 175. صلي على النبي. تعالي يا حبيبتي. ودي 80. كل ده ب 40 جنيه. كل التشكيل ده كله ب 40. اتشاب وانا برضو كراها. 80 جنيه. كراها. خدتي بالك والبوبلين الليكرا ده. خليكي معايا خليكي برضو الكاميرا مصورتها عليا. انا كده. بص كده على مهلك. ده كله ده ب 40 جنيه برضو. خدتي بالك والسكوبه دي ب 40 جنيه. ب 40 جنيه بالصلاه على النبي. ده بكام بقى؟ طب روح هناك. ده كله ب 40 جنيه. 40 جنيه. الفسكوس ده ب 40 جنيه. الفسكوس ده ب 40 جنيه. ارمي بس القماش ده لو سمحتي. ابو 30 جنيه هناك. بصي يا حبيبتي. بصوا الالوانات. معايا تعالي. بصوا الالوانات يا جماعه. بصي كده. كل ده ب 40 جنيه. تعالي كده قربي عليا. ماشي. تعالي شوفي الشاي ده يا حبيبي. الطبق ده حاطينه لي ليه؟ ايديا. ده اللي احنا صورناه المره اللي فاتت. بس ايه عملت تخفيض عليه ولا حاجه؟ عامله تخفيض على ده ب 40 جنيه من قلب طيبه. شافون منتش. ولما صلي على النبي. وشافون عاده. ولما صلي على جمالك يا نبي. والفسكوس ده ب 35. جميع الالوانات. ده فسكوس ده. وعندي الكوريشه ديت ب 40 جنيه. الكوريشه دي ب 40. خدتي بالك؟ وعندي حاجات على الفرش الثاني. وريها يا محمد. وريها ابو 25. ماشي يا حبيبتي. بصي الشغل ده كله كده ب 50 من قلب الطوب. مين اللي ادبع لك؟ الولد ابنك قال لك اداني 80. ماشي. صلي على النبي. صلي على النبي. ده ب 50 جنيه. بس يا حبيبتي كل ده ب 50. طب ما تجيبي 10 بالصلاه على النبي. ب 40 يا حاجه. والله حلو قوي يا جماعه. لا تشكيل بالصلاه على النبي كله ب 50 جنيه. خد يا محمد. ده بكام ده؟ بصوا دي خامتها ايه دي يا حاجه؟ بس انا هبدلك البطولات عشان من جوه بقى. ده بكام ده يا ام احمد؟ ده ب 60 جنيه يا يعني ما ده ب 40. تحس انها منغمشه شويه كده. بس الصراحه حلو. ده كتان. بس الواناتها حلوه رايقه قوي. وده كتان مشجر. بكام ده؟ نعم ده ب 65. كل ده ب 65. في ب 70 وفي ب 65. انا عارف ازاي. ده بكام ده؟ ب 70. مصايف ده حلو قوي. ده كده ب 70 كده. 65 و70 هو والساده. هو ده. ده بكام ده؟ ده ب 70 جنيه. والساده ده بكام؟ وده ب 70 جنيه.